السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا الكرام، متابعي قناة عالم الأسعار. يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. سعر ومواصفات غسالة باناسونيك فوق أوتوماتيك 11.5 كيلو 2021. الصنف غسالة باناسونيك فول أوتوماتيك موديل VH 62 OB. السعة 11.5 كيلو. معدل الدوران 1430 لفة في الدقيقة. مواصفات: تشغيل صامت، موتور مانع للصوت، لوحة تحكم مضادة تماما للماء، مصنعة من مواد عالية الجودة ومقاومة للصدأ والغسيل، بالرغوة المكثفة، فصل أوتوماتيك بعد الانتهاء لتوفير استهلاك الكهرباء. تحتوي على 2 موتور ومزودة بطلمبة لرفع المياه، صديقة للبيئة، وضع حماية الأطفال، مدخلين مياه بارد وساخن، مدة العصر 20 دقيقة، تعمل بجميع أنواع المساحيق العادية. الضمان 2 سنتين، ضمان مجاني شامل. سعر غسالة باناسونيك فوق أوتوماتيك 11.5 كيلو. سعر الغسالة في مصر 8900 جنيه. سعر الغسالة في السعودية 2600 ريال سعودي. غسالة باناسونيك أوتوماتيك 11.5 كيلو، تعبئة علوية، فضي، بسعر 2543 ريال سعودي. غسالة باناسونيك أوتوماتيك 11.5 كيلو، تحميل علوي، أبيض، بسعر 4203 ريال. سعر الغسالة في الإمارات 2600 درهم إماراتي. سعر الغسالة في الكويت 2600 دينار كويتي. وبكده نكون قدمنا لكم أسعار ومواصفات غسالة باناسونيك فوق أوتوماتيك 11.5 كيلو 2021. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.